الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. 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 صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون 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 والله غالب على أمره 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 والله غالب
غالب على أمري والله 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 غالب على أمري اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي
آخذي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم أنت عضدي وأنت نصيري وبك أسول وبك أقاتل اللهم زلزلهم زلزالا شديدا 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 وإذا بطشتم بطشتم جبارين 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 وإذا بطشتم بطشتم جبارين
وإذا بطشتم بطشتم جبارين وإذا بطشتم بطشتم جبارين وإذا بطشتم بطشتم جبارين رب لا تذر على الأرض من الكافرين دجارا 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 حسبنا الله ونعم الوكيل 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 بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر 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 فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر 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 يا الله يا جبار يا الله يا قهار يا الله يا جبار يا الله يا قهار يا جبار يا قهار يا جبار يا قهار يا جبار يا قهار يا جبار يا قهار يا الله يا جبار يا الله يا قهار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد